ارجع لورا يتعور بابا. الاسعاف صار لها 3 ساعات، يلا هسه يلا وصل. شغل المي. صار له ساعة الاسعاف، هسه يلا وصل. الاطفاء هسه يلا وصل الاطفاء. احترق المكان وراح يحترق، هاي اتصفى كل القدام، هسه يلا وصل. خوش الاطفاء هسه يلا اجت. هاي العوائل وهاي الاهالي اختنقت من وين الدخان. وينه؟ خذوا مي على السيارة، خذوا مي على السيارة. صيح علي صيح علي. ذب مي على السيارة، مي على السيارة ذب. هاي سيارة واحدة ما تفيد، اطفاء سيارة واحدة ما تفيد. اقول لك ابو رند فواز اهله موجودين. لا كل دقينا ابوك واحد واحد عنده واحد. السيارة من هاي ما حد يعرف وين؟ ما حد يا صدق يعني طارق المجمع كله طالع ما حد يعرف وين.